وهواي مسجات توصلني عن ناس الكويت تستثمر في اربيل، وليش يريدون يستثمرون باربيل، وشنو فائدة هذا الاستثمار. انا هسه ان يفرشون استثماركم بال Golden Zone، بس ليش؟ لانه كافالي و London Towers و Tulip Towers وختاما بال Empire هي هاي افضل مشاريع المنطقة الذهبية في اربيل، والناس اللي مستثمرين حاليا يحققون عائد ايجار سنوي ما يقارب 10 الى 12%. فانت اليوم اذا تريد تبلش استثمارك تقدر بالكاش ومباشرة تحقق الايجارات الشهريه، او تريد بنظام الدفعات بالمشاريع اللي بعدها ما اكتملت مثل London Towers و Tulip، راح تستفاد ممكن باعادة البيع عند الاكتمال، او تقدر بالايجارات الشهرية راح تحقق العائد السنوي. فاني اليوم نصيحتي لك تبلش استثمارك هسه بالمنطقة الذهبية. تواصل وياي وخلي اختار لك الوحدة السكنية المناسبة لك والمشروع المناسب لحضرتك. انا وياك اوس وليد، مدير مبيعات Right Move العقاريه.